Bonjour mes élèves de deuxième année bac option français. Alors dans cette vidéo, on va faire la suite de la correction de notre série d'exercices de la leçon mouvement d'une particule chargée dans un champ magnétique uniforme. Alors on va faire l'exercice 2 qui est un extrait d'un national session normale 2016 filière sciences physiques. Alors voilà l'exercice. Alors deux particules chargées, Li plus et X2 plus. Alors Li plus c'est lithium هي الليثيوم و X2 plus هاد la particule هادي ما عرفناش شكون هي داكشي علاش داروا لها X d'accord sont introduites en un point O avec la même vitesse initiale d'accord dans un espace où règne un champ magnétique uniforme B perpendiculaire au vecteur V. Alors هنا قال لك انهم هذاك لي دو زيون Li plus و X2 plus خرجناهم من هاد لو point E avec une vitesse initiale V اللي كتشوفوا انها verticale وقالك لو شون بي هاد في بيربونديكولور ا بي هنا درنا واحد السيركل اذا بي تقدر تكون داخله كما تقدر تكون خارجه يعني ضروري غيسولونا عليها في شي كيسيون يقولوا لك واش بي داخل ولا بي خارج فاهمين alors قال لك هنايا Qx et Mx sont respectivement la charge électrique de masse de la particule X2 plus يعني et on considère que lithium et X2 plus sont soumis seulement à la force de Lorentz. يعني la seule force اللي كاينه هي la force de Lorentz كما شفنا في لو كور ان كنيجليجيو لو بوا علاش حيت لا ماس ديال لي بارتيكول صغيره بزاف de telle sorte ان l'intensité ديال لو بوا كتكون très inférieure devant l'intensité de la force de Lorentz. فاهمين toujours كتكون P l'intensité ديال لو بوا كتكون très inférieure devant l'intensité de la force de Lorentz. يعني في bilan des forces غتكون عندي juste une seule force اللي هي la force de Lorentz. C'est clair? Alors les données de l'exercice. On a la valeur de la vitesse initiale, l'intensité du champ magnétique, اللي هي 0,5 Tesla. عقلوا على l'unité ديال champ magnétique Tesla. كاين ديك لا فواتور اللي خرجت تسلا معروفة. عقلوا عليها راه هي l'unité ديال le champ magnétique. كاين la charge élémentaire ديما هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. ولا ماس ديال الليثيوم Li+ اللي هي Mle+ كتساوي 6.015 U unité de masse atomique وعطاونا كل واحد unité de masse atomique فيها 1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلو غرام داكور. alors عطاونا هنا la figure numéro 1 اللي هي قدامنا دابا représente les trajectoires des deux particules. هذا لي اون بوانتيي هو التراجيكتوار ديال Li+ وهذا اللي هاد لا لين هادي كوربي هي لا تراجيكتوار ديال ليون X2 plus وعطاونا ليكسبرسيون ديال لا فورس دو لورونس باش شتي اللي نسيتيها في الامتحان هما راه فكروك فيها جوست تقدر تابليكيها ديريكتومون في لا كوريكسيون ديالك. الوغ عندنا 5 كيسيون. لا بروميير كيسيون ديتيرميني لا ديريكسيون اي لو سونس اي لانتونسيتي. ردوا البال بغاو المنحى بغاو اش كيتسمى لا ديريكسيون بالعربيه بغاو المنحى والشده والاتجاه لا ديريكسيون اي الاتجاه du vecteur force de Lorentz exercé sur la particule Li+ au point O. يعني بغينا نبريسيزيو la direction, le sens et l'intensité de la force de Lorentz بالنسبة للليثيوم. Deuxième question, préciser le sens du vecteur B. On le représente par cercle avec un point s'il est vers l'avant et par un cercle avec une croix s'il est vers l'arrière. La troisième question, en appliquant la deuxième loi de Newton, d'accord, dans un référentiel galiléen, montrer que le mouvement de lithium est uniforme. La vitesse est égale à une constante. Trajectoire circulaire, le rayon est égal à une constante. Ça marche? Quatrième question, exploitant les données de la figure numéro 1, déterminer le rapport Rx sur Rli, avec Rx le rayon de la trajectoire de la particule X2+. Et la dernière question, sachant que la particule X2 plus se trouve parmi les trois ions proposés يعني هذيك X تقدر تكون Mg2+ ولا الإيزوتوب Mg2+ الآخر ولا Ca2+. قال لك فينا هي هذيك X parmi هاد لي 3 زيون يعني خصني نحسب لا ماس ديال X2+ ونقارنها مع هاد لي 3 ماس اللي عطاوني واللي لقيتها قريبه ليها راه هي X2+. فاهمين؟ Allez-y. Pour la première question, détermine la direction et le sens. Alors كما كنشوفوا حنا ما عندناش اون ايدي على لا فورس كيفاش ما غندير لا ريغل دو لا مان دروات لا والو دابا غادي نشوف غير لا تراجيكتوار فين دارو لي زيون. حنا اوني انتريسي جوست بار ليثيوم
Alors كما كتشوفوا ان الليثيوم نورمالمون غيخرج ديريكتومون، يخرج فيرتيكالمون خارج بحال هكا. مي دار اون فوا دار كنعرف ان كاين اون فورس اللي غتجرو لهاد الجي. دونك فهاد لو بوين او كاينه لا فورس غتكون بحال هكا. هذه هي لا فورس دو لورونت. خصك ديما تعرف ان لا فورس دو لورونت بيربونديكولير على لا فيتيس و بيربونديكولير على لو شون. حيت لا فورس دو لورونت ليكسبرسيون ديالها هي كي في فيكتوريال بي. فاهمين؟ اذا هاد اف راها بيربونديكولير على فوا على في و بيربونديكولير حتى على بي، يعني بيربونديكولير على لو بلون ديال في او بي. الوغ دابا رسمنا حنا اف عرفناها، الوغ نبريسيزيو لا ديريكسيون ديالها. نكتب هنا احسن. الوغ الديريكسيون ديال لا فورس غتكون هي هاد لا دغوات هوريزونتال باس بار او. داكوغ، كتبوا لي داكشي اللي كيبان لنا. Alors la direction c'est la droite horizontale passant par A. Par O, pardon, par l'origine. Alors le sens ديالنا، le sens هو واش من اليمين لليسار ولا من الفوق للتحت، هذا هو لو سونس. Alors كنشوفوا ان لو سونس de غادي vers la droite. Alors le sens c'est vers de gauche vers la droite ou vers la droite. بقات لي l'intensité اللي هي le module l'intensité un module ديال la force. Alors F est égal à le module ديال QV vectoriel B. Alors Q ناخذو en valeur absolue fois V vectoriel B c'est la norme de V fois la norme de B fois sinus l'angle بيناتهم بجوج. Alors شحال l'angle اللي كاينه بين B و F؟ كنشوفوا ان B سواء غتكون داخله سواء غتكون خارجه، و V كاينه في لو بلون، يعني V و P وحده بيربونديكولير على الاخرى، يعني الزاويه بيناتهم غتكون هي بي سور 2، و سينيس بي سور 2 الشباب شحال هي واحد. الوغ تبقى لي هي لا فالور ابسولي ديال كيو فوا في فوا بي. وشنو هي كيو؟ هي لا شارج ديال الليون. شكون هو الليون اللي خدام به؟ هو ال اي بلس. اذا لا شارج كيو ديال الليثيوم غتكون هي بلس او. صافي. اذا غنعوض هنا لا فورس اف غتساوي لي هي او فوا في فوا بي، وهذه هي لانتونسيتي ديال لا فورس دو لورونتز. سي كلير؟ الوغ ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. بريسيزي لو سونس دو فيكتور بي، يعني بغينا نعرفو بي واش داخل ولا خارج. الوغ ديجا غنستعمل لا ريغل دو لا مان دغوات اللي هي هادي. عندي واحد لا مان دغوات. الوغ ردو البال، الا كانت كيو بوزيتيف استعمل لا مان دغوات ديالك، الا كانت كيو نيجاتيف استعمل لا مان غوش ديالك. وديما سوا لا مان دغوات ولا في لا مان غوش ديما البوس غيكون فيه كيو في، الاندكس غتكون فيه لو شون يكون فيه لو شون بي، والماجور غدير فيه لا فورس اف اللي هي لا فورس دو لورونتز. سي كلير؟ الوغ الا كانت بي في بحال هكا و اف بحال هكا اوتوماتيكمون بي غيكون خارج، غيكون فيغ ليكستيريور، يعني فيغ نو. الوغ غندير لكم اون بيتيت فيديو رابيدمون باش ندير اون ابليكاسيون انا نحطها لكم دابا اللي فيها درت لا ديمونستراسيون بيديه باش نلقاو لو سونس ديال الفيكتور بي. سا مارش. انا نخليكم على فيديو. Alors, pour la troisième question, en appliquant la deuxième loi de Newton. Alors, pour appliquer la deuxième loi, il faut préciser le système étudié. Alors, le système étudié, il y a la particule Li plus. Alors, bilan des forces. Tu vois, تحاول تقاد هادشي، كتب لي bilan des forces. عندك في الوطني دير لي بي اف سالو سي في سافا. كتب لي système étudié bilan de force. حنا درنا هكا باش ما يشدش لنا بزاف الوقت الفيديو. Alors bilan des forces كاين force de Lorentz. C'est juste une seule force, c'est la force de Lorentz. Voilà, d'abord نديرو l'application ديال deuxième loi de Newton. Alors application deuxième loi de Newton. Alors ce que je voulais dire, c'est que la somme des forces est égale à M ديال lithium fois AG. D'accord? فاهمين الشباب؟ alors شنو هي لا فورس اللي عندي هي Q اللي هي E
d'accord, V vectoriel B est égal M ديال lithium à G. Alors هنا باش جينا خدمه سهله غادي نخدمو بلا باز دو فريني بحال اللي كنا كنديرو في لي بلانيت. Ça marche. Alors, regarde A, G, on a une composante suivant N, à N, plus une composante à T suivant T, suivant U, pardon. D'accord? Alors, regarde la force F. Il est fina. F, elle est fin غتكون dirigée معايا. شوفوا F هي les bleus rouges. Suivant N, هنا تكون هي E, V, B, suivant N. نضربونا في la masse ديال الليثيوم. Alors, غنديرو la projection الأولى. Alors, avec AN, اش كتساوي AN؟ كتساوي ليا V au carré sur R ديال lithium au AT كتساوي ليا DV sur DT. فاهمين؟ إذا غتخرج ليا E VB suivant N كتساوي ليا نقسم على M ديال lithium باش ما نبقاش متابعاني كتساوي ليا DV sur DT suivant U plus V au carré على R le rayon ديال lithium suivant N. وغنجيو هنا ونديرو بروجيكسيون الأولى غنديرو بروجيكسيون على U والثانيه البروجيكسيون على النورمال. الوغ يو اش كاين عندي هنايا في اليمين ديالي اليسار ديالي سويفون يو حتى حاجه اذا زيرو اش كتساوي دي في سور دي تي. هذه لا غولاسيون 1. الا دزنا بروجيكسيون سور ان اشنو عندي يو في بي سور لا ماس دو ليثيوم اش كتساوي هذه كتساوي لا فيتاس او كاري سور لو رايون دو ليثيوم. غنحصلوا على لا دوزيام غولاسيون. الوغ ا بارتير دو لا بروميير غولاسيون هذه قالت لنا سيدي ان الديريفي ديال الفيتاس بارابور او طون ايت ايكال ا زيرو. اش كتعني هادي؟ ان لا فيتاس ايت ايكال ا اون كونستانت. الا كانت لا فيتاس ايت ايكال ا اون كونستانت اش كيعني ليا هادشي؟ ان الموفمون ديالي كي دايره يونيفورم. سي كلير. بالنسبه لا دوزيام غولاسيون غنجبدو منها لو رايون هاد ليكسبرسيون ديال لو رايون. Alors on va simplifier la vitesse avec la vitesse, on va réécrire ça. Alors EVB sur la masse de lithium est égal à V au carré sur le rayon de lithium. On va simplifier V avec V. Qu'est-ce qu'on obtient? EB fois la masse de lithium est égal à la vitesse fois sur le rayon de lithium. Alors rayon de lithium est égal à M la masse de lithium fois la vitesse est égal E fois B. Comme on la masse est une constante, la charge aussi est une constante, le champ uniforme, c'est-à-dire l'intensité est constante, au V bien une constante, c'est le mouvement uniforme. Donc le rayon est égal à une constante. Donc le rayon du lithium est égal à une constante, on a une trajectoire circulaire. La trajectoire circulaire. On mouvement circulaire uniforme. La nature du mouvement. Ça marche? Allez-y. Pour la quatrième question, en exploitant les données de la figure. Il y a la figure d'Yalik déterminer le rapport Rx à la R lithium. Alors, finalement, X. Alors, il y a le diamètre. C'est D ديال X. ومن هنا لهنا سي دي ديال ال اي. الوغ هاد الديامتر شنو هو؟ الشعاع. وكنعرفوا ان الشعاع اش كيساوي؟ هو الغايون على جوج. اذا الغايون على جوج الغايون ديال اكس كيساوي ليا هي هاد لا ديستونس كامله باردون ان لو غايون est égal à diamètre sur 2 et ce n'est pas l'inverse. d'accord. et d على 2 d على جوج. يعني الا شديت هاد الديامتر ديال اكس حنا بغينا ار اكس. الوغ هي الديامتر ديال اكس على جوج. شحال الديامتر ديال اكس؟ بدا من 0 سالف 6 يعني 6 sur 2. وإلا مشينا للديامتر الغايون ديال الليثيوم حتى هو غيكون الديامتر ديال الليثيوم ديال التراجيكتوار ديال الليثيوم على جوج. الوغ الديامتر ديال الليثيوم كيساوي ليا 3 هي 3 sur 2. ونديرو ار اللي بغاو لو رابور ار اكس اي ار اكس على ار ال اي كتساوي لنا 6 sur 2 على 3 sur 2. نسامبليفيو 2 افيك 2 تعطينا 6 sur 3 اللي هي 2. اذا ار اكس sur ار ليثيوم est égal 2. وهكا كنكون لقيت لو رابور ديالي. فاهمين الشباب؟ شي ساهل ما كاينش المشاكل ياك. الوغ بالنسبه لا ديرنيير كيسيون 5 la question numéro 5 قال لك sachant que la particule
se trouve parmi les trois ions. Alors R ديال واحد الاليمون X كيما بغا يكون اش غتكون؟ رجعوا للغه ايون اللي خرج لينا، هي لا ماس ديالو في الفيتاس، هي لا ماس ديالو فداك اكس في الفيتاس حيت عندهم ميم فيتاس في لا شارج ديال اكس فوا داكوغ فوا بي لو شون بي. اذا انا عندي ار اكس وهاد اكس شحال لا شارج ديالو 2 بلس يعني كيو اكس غتساوي ليا 2 فوا او داكوغ. الوغ تكون هي ام ديال اكس فوا في داكوغ نديروها بوان 2 او فوا بي. وعندي ار ديال الليثيوم جبتها في لا كيسيون اللي قبل، هي لا ماس ديال الليثيوم فوا لو فوليوم فوا الفيتاس باردون sur E fois B. حنا غنديرو لو رابور دابا، هاد لو رابور ار اكس سور ار ليثيوم حنا كاع عارفينو كيساوي جوج، ولكن خلي ديك جوج حتى الاخر ونستعملوها. نعوضو دابا ار اكس شنو هي؟ هي لا ماس دو اكس فوا لو فوليوم سور 2 او في او بي، الاخرى هي لا ماس ديال الليثيوم فوا لو فيتاس سور او فوا بي. غنسامبليفيو الفيتاس افيك لا فيتاس، غنسامبليفيو بي مع بي، غنسامبليفيو او مع او، غتبقى ليا لا ماس دو élément de la particule X كتساوي جوج في لا ماس ديال لا بارتيكول ديال ال اي بلس. الوغ هادشي كامل ام اكس على 2 ام ال اي شحال كيساوي؟ كيساوي ليا ار اكس على ار ال اي اللي لقيتها هي جوج في لا كيسيون بريسيدونت. الوغ ام اكس شحال كتساوي؟ هي 4 فوا لا ماس ديال الليثيوم. ابليكاسيون نيميريك ونجبدو لا ماس ديال ام اكس. الوغ ام اكس est égal à 4 fois la masse de lithium عطاوها لينا هي 6,015 unité de masse atomique. alors غنلقاو ان la masse mx كتساوي ليا mx est égal 24,06 u. وغنقلب على هاد لا ماس parmi هاد لي ماس اللي عطاوني في الطابلو. غنشوفو سي ا دو بلس شحال عند فيها 39.9 كبر من 24، 25.9 اللي هي 26 كبر من 24، 23.98 تقريبا هي 24. اذا هاد لا ماس ديال اكس تقريبا لا ماس ديال هاد ليليمون هذا اللي هو ام جي دو بلس 24 12. دونك ليليمون دونك اليمون اكس دو بلس اللي كنا خدامين به راه هو ام جي دو بلس اللي عنده 24 12. الوغ هذا وهذا شنو هما؟ سو سون دي ايزوتوب. عقلوا على هادشي درناه في النيوكليير. لي زيزوتوب عندهم نفس زد مي ا كتبدل داكوغ. يلاه دوزو ليكزيرسيس نيميرو 3 الله يعاون.